دائما فوق القمم شامخا منذ القدم. دائما فوق القمم شامخا منذ القدم، للفضاء عالي الهمم رائدا في العالمين. للعلا يا موطني لك تاريخ مجيد، وذر الماضي التليد وبك الحاضر عيد، رؤية العهد المتين. للعلا يا موطني فارفع الخفاق أخضر يحمل النور المسطر، صادحا الله أكبر من أذان المسجدين. للعلا يا موطني يا بلادي يا بلادي حين يدعون المنادي، للوغى يوم الجلاد للأعادي لا نلين. للعلا يا موطني من تحدانا ومن يبتغي أمن الوطن، مضرما نار الفتن سيرى الذل المهين. للعلا يا موطني لك شعب لا يلين، وأسود للعرين، ورؤى تعلي الجبين لملوك شامخين. للعلا يا موطني سوف تبقى في الذرى شامخا بين الورى، لست إلا الأكبر قائدا دنيا ودين. للعلا يا موطني. للعلا يا موطني.